في ناس كده دورها في الحياة إنها تقعد تتريق عليك، بس هي عايزة تتريق عليك، عايزة رأيك دايما يكون غلط، عايزاك طول الوقت غلط مش صح، حتى لو هي مقتنعة باللي انت بتقوله. في يوم من الأيام قلت مصطفى محمد أحسن من ميسي. يا عم خالد انت اتجننت. مصطفى محمد ايه اللي أحسن من ميسي؟ والله مصطفى محمد أحسن من ميسي في ضربات الراس. اللي بيفهم كورة هيعرف ان مهارات كرة القدم ممكن تتخطى ال10 مهارات. اللي بيشوط جامد، اللي بيلعب بدماغه، اللي بيرقص 100 اللي سريع، اللي قوي بدنيا، اللي قوي دفاعيا، اللي بيقطع الكرة بكل سهولة. كل واحد ربنا سبحانه وتعالى بيديله مهارة، بس الأفضل في العالم اللي هتلاقيه عنده من المهارات دي حوالي 8 أو 9. عشان كده ميسي لا يقارن بأي لاعب، لكن ما تيجي تقارن ميسي بمصطفى في ضربات الراس، لا، مصطفى محمد احسن من ميسي. طيب، الناس اللي بتتريق عليك لما تيجي تقول ان محمد صلاح هو اسطورة كرة القدم المصرية، بل كمان اسطورة كرة القدم العربية، ولاعب لن يتكرر، وده الاسطورة الحقيقية للكرة المصرية، هيطلع واحد يقول لك إيه اللي انت بتقوله ده؟ كابتن محمود الخطيب هو اسطورة كرة القدم. وجهة نظرك ورأيك يحترم، ايه المشكلة؟ رغم ان انت بتقارن لعيب لاعب في ليفل مصري مع لعيب لاعب في ليفل عالمي، بتقارن لعيب خد احسن لاعب في افريقيا مرة واحدة الكابتن محمود الخطيب بلاعب خد احسن لاعب في افريقيا مرتين، بل كمان تم ترشيحه للبالون دور 5 مرات، منهم مرة طلع ثالث احسن لاعب في العالم. ولكن دي وجهة نظرك ورأيك، انت شايف كابتن محمود الخطيب احسن من محمد صلاح. من ايام قليله كمان قلت ان عبد الله السعيد اللي عنده 41 سنه ولسه بيلعب في هذا الليفل، وبيلعب في نادي الزمالك، وبيجري وبيتعب وبيشقى وهو عنده 41 سنه، قلت ان بدنيا قد يكون اعلى من محمد صلاح. الناس قعدت تتريق عليا، قال يا عم ايه ده طلع في البلاله خالص خالد الغندور ده ولا بيفهم حاجه، عشان لمجرد ان قلت بدنيا ممكن يكون احسن من محمد صلاح. انا ما قلتش ان عبد الله احسن من محمد صلاح، انا ما قلتش ان شويه العضلات والحاجات الجامده دي والنظام الغذائي وان جسم عبد الله السعيد احسن من جسم محمد صلاح. على فكره، اللي بيفهم يعني ايه لياقه بدنيه، اللي بيفهم يعني ايه تحمل، هيعرف ان دي جينات جوه كل بني ادم. انا من وجهة نظري محمد صلاح ما يقدرش يوصل لسن 41 وهو بيجري الجري اللي بيجريه عبد الله السعيد. لكن هل عبد الله السعيد يقارن بمحمد صلاح؟ لا طبعا، محمد صلاح في حتة تانية، بس ممكن نقارن اللاعب في حاجة زي مصطفى محمد كده وميسي في ضربات الرأس، وعبد الله السعيد وقدرته على الجري وهو 41 سنة زي محمد صلاح اللي ما بيجريش نفس الجري اللي بيجريه في المباراة الواحدة عبد الله السعيد. على العموم، اللي عايز يقتنع يقتنع، واللي مختلف مختلف، وكل واحد له رأي. احترم رأيي عشان احترم رأيك.